لعبة هالوين بول، اللعبة اللي الكل كان بيشوفها على الإعلانات اليومين دول وكان عايز يفكر ينزلها. قال ممكن هتكسب. طبعا لأن أغلب الناس قالوا إن هي ما بتكسبش، بس انتوا طبعا عارفيني أنا ما بحبش أعمل الحاجة أو أتأكد منها 100% غير لما بجربها بإيدي وأوريها لكم وأفضحها أو أرفع منها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم هيرو بتاع ازاي وفيديو جديد من التحقيقات بتاعتنا الجميلة دي. هنخش دلوقتي هنجربها. انا لسه بصراحة ما سحبتش وما جربتش اعمل السحب، انا بس وصلت للحد الادنى اللي بيقولوا عليه. وبصراحة انا بقول لكم برضو دي مش من نوعية الالعاب اللي بتكسب بجد. على كده في العاب بتكسب بجد، في العاب بتكسب بجد، بس خلي الموضوع ده للاخر. خلينا دلوقتي نشوف نتأكد، يمكن تكسفني. طبعا زي ما انتم شايفين دلوقتي اهي زي الفل. خلاص وصلنا لكام؟ 304 سنت. هنشوف بقى الويزدرو. بيقول لك ويزدرو على بايبال. نخش هنا نكتب البايبال بتاعنا. قال يعني هيبعت عليه، بس هنشوف. اللعبة بصراحة كان فيها حركة كده، الحركة تحتمل نقطتين. يا اما هو فعلا نصاب بس عايز يصعب الموضوع ويطوله على قد ما تقدر عشان ما تكتشفش النصبة بسهولة، يا اما هو بيصعبها فعلا عشان خاطر بس الموضوع حقيقي ومحتاج ان انت تقعد يشلك عشان توصل للجايزة الكبرى. قاعد يقسم الهدية اللي بتجيلي من كل مكسب انا بجمعه، او الهدية في المرة. دخل عمل كده في قد ايه؟ قاعد يقلل من المكسب ب $7، قاعد يخليه $4، بعدين $1، بعدين نص دولار، لغاية ما بقى في كل مرة بيديني بالعافية 1 سنت. فهنشوف. هنقول withdraw after completing واحد ليفل. ده اللي هو ازاي يعني؟ مش فاهم. more levels. طب more levels اللي هي بقى ازاي يعني؟ فين الليفلز اللي انت بتتكلم عليها يا ابن النصابة؟ اديكوا شايفين، اديكوا عرفتوا، اديكوا شفتوا، صدقتوا، اديكوا صدقتوا، خلاص اتأكدتوا ان هي نصباية. مفيش ليفلز في اللعبة اصلا. يعني انا بقول لكم ازاي ليفلز، لان مفيش ليفل في اللعبة. بصوا اللعبة اهي، انا بعمل كده اهو، تنزل اوه لا لا اهي، بص لا الفول كده انا كسبت، كده انا خدت هديه. فين بقى الليفلز؟ تعالوا نخش كده نشوف هو اتغير حاجه لما انا دلوقتي خدت الهديه دي. نشوف الليفل. ده كده ليفل، يعني هو عايزني اعمل 120 مكسب تاني. ماشي نشوف معاه، هنزله لكم في الجزء التاني ونشوف النتيجه. اياكش يجي بفايده مع امه.